مرحبا بكم في ولاية باتنا. يعطيك الصحة يعطيك. جيت مع ماما باش تتفرج حيجيو عاود عاود. عاودي راح ما صورتش. روحي بارك. عاود. عاودها صاحبي. عاودها روح. عاود السؤال. وكل الاشياء المليحه اللي في بلادي، ونحمد ربي ونشكره ونصفق كل تصفيق ونعطي كل التحية الحارة للشعب الجزائري وللجزائر. واحد الفنان ما نعرفش اسمه بصح غنى هذه ما شافوهاش، هذه ما شافوهاش. جيتو ديري اليوم؟ جيت نتفرج حفلة تيمقاد، وبغيت نشوف المغني محمد بوسماحة. الفنان اللي تحبيه وراكي حابة تسمعيه وتروحي له. ما عم بالي حتى فنان حيجي.